يا رب ترد بقى. مالك يا احمد، في ايه؟ اتعرفت على واحدة جامدة قوي قوي، من اللي هم البنات لو دوست على دي او عصرت عليها هتنزل لبش كريه. عارف يعني لبش كريه؟ لا مش عارف. مش مهم تعرف، اما انا حاجة عارف. بعت لها 3000 رسالة، بعت لها 4000. 4000 ايه يا ابني؟ انت بلوجر، انت مشهور، في ايه؟ مين ده اللي براجر ومجور؟ انت. لا انا اونطه، انت ما تقولش عليا كده تاني، انا اونطه. انت شايفني ايه؟ شايفك بلوجر ومشهور. انا بقى بقول لك شايف نفسي اونطه، هتعرف اكتر مني؟ انا صاحب الشقه. الرد بقى يا بت. البنات بتحب الواد المدلوق عليهم صح؟ لا بتحب الكاريزما، الواد التقيل كده. احلف. اه والله. طب اعمل ايه؟ امسح ال 1000 رساله من ال 3000 يبقوا 2000 عشان نبقى. بعدين الصوره بقت بيضه ليه كده؟ هي دخلت قالت لي ازيك، وبعد كده مش عارفه قالت لي طيب. ايه طيب شرير؟ ايه الكلام ده؟ وبكلمها تقول لي ايه دي ايه هي بتشخ يعني، قصدي يعني مش والصوره بقت بيضه، بقى عامله بلوك ولا ايه؟ وبرني برضك بيديني. بس هي جامده قوي. بقول لك ايه؟ معاك جي بيست نروح، قصدي جي بي اسمه ايه البتاع ده؟ جي بي اس. جي بي اس نوصل لها؟ اه. طب ما تيجي نوصل لها. يلا نطلب تاكسي ولا ايه؟ جامده قوي. انا احب البت الجامده، ما بقدرش اسيطر على نفسي. يلا يلا.